التنس اللبناني هالموسم على LBCI وال LDC. نقل مباشر لكل الدورات، أهم اللحظات، ردات الفعل، في منافسة، تركيز وسرعة. دورة بازيل مجرديش بنادي La Collina Country Club السبت 11 تموز 11:30 قبل الظهر، مباشرة على LBCI وال LDC.